احنا للنبي صالح صامدين صامدين واحنا بوجه الاحتلال حتما منصورين رمز الحريه علي نمت علي شمعه مضويه يلا خلص خلي لي هالعالم يسمع طفل انحارك لا ما بنرجع طفل انحارك لا ما بيرجع علي علم الثورة علي هذا خاف كلها علبتين غاف واللي بيصرخ ما بيموت اوعى عليهم فوق منهم عليهم اسرائيل دولة ارهاب واحنا منها ما بنهاب ارفع علي الصوت اللي بيصرخ ما بيموت جميع مع الحراسة اكسلنت بيجو اي لاف يو خلاص Go!
يلا ابي مالك مجنون انت عاد تسقطك يا ابوك شو مالك بايتا يلا لك بايتا لا لك بايتا لك بايتا شتا تفايس تقول لك بايتا يلا قديمه سيم بو سيم انت سيم قاعد اليوم يا اخي انت سمك تسوي لك بايتا لك بايتا يلا قديمه ככה נראית ישראל, אתה מטומטם, אתה טיפש, יאללה תתחבר על הגוי, برايا جيش الارهاب برايا جيش الارهاب برايا جيش الارهاب برايا جيش الارهاب اسرائيل رمز الارهاب اسرائيل رمز الارهاب برا برا يا احتلال برا برا يا احتلال يا هذا الاطفال 1 2 3 4 يلا الله يلعنك الله يلعنك دي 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 הוא המטרה, קדימה, כחול עוד אחד, כן, עיתון להיות מוכנים יאללה, זה קדימה, תביא את הערך נושא עצור, קדימה תן לו לכחול, תן לו לכחול זרי תן בו, זהו, זהו, זה יעשה בקו صالح صمدين صمدين واحنا بوجه الاحتلال حتما منصورين